وحشك لده. وبعدين يا قلبي الوضع ده مش عيشة دي، لا يا قلبي لا مش عيشة دي اللي بالشكل ده. وبعدين بقى الشكل ده بقى يرضيك، اللي شمتان فيك واللي فرحان فيك، وانت ليه بقى طيب اللي بيرضيك؟ بقى يرضيك اللي شمتان فيك واللي فرحان فيك، وانت فرحان فيك وانت